بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والأوزان التي تلزم الالتباس ونحو ويلة داخل في لزوم الالتباس. وأما نحو تتباعد وتتنزل فقد ذكر فيما سبق أن الإدغام فيه غير ممكن، حيث قال وتحذف التاء الثانية في مثل تتقلد وتتباعد وتتبختر لاجتماع الحرفين من جنس واحد وعدم إمكان الإدغام. أما نحو اقتتل فسيذكر خلافه فيه في بحث يخشم بمثله فلم يبق شيء غير مذكور. هنا كبرتنا لكن أيوه. نحو صحك بفتحتين صكك بفتحتين وهو عيب في رجل الفرس، وسرور بضمتين جمع سرير القالوا أيوه، وجدد بضم الفاء سرور أيوه جمع سرير. سرور ما يعني يشهون مستر وال فعول يهكو فعول نو فعيل فعول جمع تكسير نو يعني سرور سهون مستر نو من قالوا سوكك فسروك وهي عيب في رجل الفرس. يفرس يقول لا يلا نور نو يا سرور يعني سكيت من هنوش من سرور بالو سرور جستا كونو جستا سرور قول عليك كلهم سرور سهون انتنو على سرور موضوع نسيلهون سرور القان القوة جمع دلة ايوه سرور كهنا انتنو جستانو أساريرو وجهكو سلامي فتانو بلو يهي في تقواترو فتا سرور ستايب بسويو. وجدد بدم الفاء وفتح العين جمع جدود بالدم، وهو الخط الذي في ظهر الحمار بلا جودد فعول فعل نزلنا بالجمع أطول الناس فعل إيه لكنا يهما ضابط الله في يولي. وطال لم بفتحتين وهو ما بقي من أثار الديار لميت موحشا طلل اندالو سويو ይሄ ማበቂ ምን አታሪ ዳር ነው አለ ቤት ይፈርስና የቤት ፍርስራሽ ምናምኑ طلل ይባላል። لميت موحشا طلل يلوح كأنه خلل كنا ያሉ ذكرياتن ينسم سويو. ومدد بمعنى الزيادة حتى يلتبس الصكك على تقدير الإدغام بصك بفتح الصاد وهو كتاب القاضي. صك دم هنا صك سيهون كتاب القاضي ነው ዳኛ እኮ የሚጽፈው ነው። አሁን በፍርድ ቤት ይጻፍና ካንዱ ተነስቶ ዳንዱ እንትን አለ ሶክ ይባላል። እሱ እንትንም አለው የካፊሮቹ እሱ ከልጉፍራን ኬሱ ነው ምንድን ይጽፋል የይቅርታ ጽሁፎች እኮ አሉ። ወንጀል ያርግና ገንዘብ ከፍሎ ይወስዳል አሉ። ያን ሶክ ከልጉፍራን ያን ገንዘብ ከወሰደ ወንጀሉ ተምሯል። በውድ ገንዘብ ነው እንትን የሚለው እንደየሰውየው አቅም ይባሉ። ይሄ እኮ የአዋሙን ገንዘብ መብላን ነው። الله المستعان. والسرور بلفظ السر بضم وهو ما تقطعه القابلة في سرة الصبي. ይባላል። ይሄ እኮ አንብርቶ ላይ ለህፃን ልጅ ቆረጥ የለ በእንትን ነው በክር ነገር የታሰረና ሲደርቅ ራሱ ይረግፋል ኋላ ላይ ይታሰር بين السرة والركبة سنري اللي قرأت لك. وهو الجدد بلفظ جد بالضم وهو البئر في الطريق. جدد لو من ترى نوي جدد يكون انت يكون جدد يكون انت جدد بيد وحمر مختلف الوان قليل منقد يكون غورا ላይ ያለው መንገድ جدد አለ አይደል? አሁን እንደለነ እንት ላይ ነው ጎርጎድ ያለው እንት ነው። ከዛ ቀያያ ለቀይ አፈር የሚታይበት ነጫጭ ሆናል። ይሄ እኮ የአላህ ቁድራ ከማል የተገለጠበት ነው። ቁርአን ተነሳይ ነበረው ومن الجبال ያለው አሁን آيات الله ከብሉ ይዘረዘረ ነው። ያ ሁሉ ራሱ እኮ ለምን ተፈከረ አጃይብ ነው። አንዳንድ ቦታ በሸገስተው ጎራው ላይ ያለው መንገዱ ዱቄት ይመስላል ነጭነት፣ አንዳንድ ደግሞ በርበሬ ይመስላል ቀይ። ይሄን መቀየ آيات ነው ለከማል ቁድረት الله ነው።
وطل بلفظ طل بفتح الطاء وتشديد اللام وهو مطر ضعيف طل كل فإن لم يصبها وابل فطل طل هنا كافية ماله وابل ما أنت حيرين يزنب هنا أجل يفسر لنا بإدغام يالله نور እንግዲህ የተለየኩም ያለነው ያለፈው ሁላ ባለፈው ይነበባል እነዚህ ጋር እንዳይመሳሰል የተለየኩ ነው مثلا ሶከከ ያለው ለምንድን ነው የፈከከነው ሶከ ጋር እንዳይመሳሰል ሱሩር ያለው የፈከከነው ለምንድን ነው ሱረ ጋራ መغيሩ ጋራ ومدد بلفظ مد من مد الثوب ما ጨመረ የሚባለው አሁን እዚህ ላይ مثل سرور ቢሆን ጀምዕ ሳይሆን አይደለም ጀምዑ ሱሩር ነው ጀምዑ ሰሪር የሚለው አይለይልንም ኢድጋም ብናደርገው ነው አይደል ሱሩ ብንለው ሁለት ነው የሰሪር ነው የሱሩር ነው የሚለው አይለይልንም ولا يلتبس أي لا يقع الالتباس في مثل رد بأنه ردد بالفتح أو من ردد بالضم ይሄ ችግር የለውም ማለት ረደደ ብንለሁን ረደደ يردد ካልን ባበል አወል አይደል እንዴ ረደደ يردد ስለሆነ ኻሚስ እኛ የባቡ ችግር የለብንም ነው በባቡ التباس አይፈጠረው ነው አዩ ኢድጋም ከተደረገ በኋላ ያለው ነው ምን አይ ባብን ሆ የሚለው እንት አይደለም ለምን ሙዳሩ እናቀዋላ ማዲው ሙዳር እናቀዋላ إليه يرد علم الساعة مثلا الله لا إله إلا رد الدرجة يرد في كلام العلماء توقع يرد يريد سو عافية هنا بالوقت العرب بالتالي يرد سهم باب الأول نتقصله باب الأول انت أصلا باب ها ولا يلتبس يلا ولا يلتبس يلا لا بابنا ما التباس من قالوا ولا يلتبس يلا ለምን التباس ይኖራል በእንሰና በቃ ለፈከክ ነው እኮ ያለ ነው እነረደ ነፈከ እነፈረ ነዓዶ ባባቸው ምን እንደሆነ ላለማወቅ ይዳርገናል እናም እንፈከከው እንደንል ይታወቃል አለ እስቲ እንዴት የሚታወቀው لأن رد يعلم من يرد عليكم وفي مثل فر بأنه من فرر مثلا هون عندي فعل أصل رد عنده نقل لأن ما يكون عين مضارعه مدموما لا يخلو إما أن يكون عين ماضيه مفتوحا نحو نسر ينسر باب الأول أو مدموما نحو حسن يحسن ما أنه خامس ولا يمكنها هنا أن يكون المدموم ماضي مدموم العين أيضا لأن مضاعفة لا يجوء من فعل يفعل بالتالي من هنا باب الأول هنا قرر باب الأول بمضارع انتن بنل يماضي ومهنا لنا أولرالي انتن نو ማለት ነው የሚሆነው በፈተ ብቻ ነው ለምን የደሙ احتمال مضاعف ሆነ ጊዜ ቀረ مضاعف አይሆን ግደለም ነበር مضاعف ሲሆን ቀረ የሚያስገባ ቢሆን ነበር احتمال ايوه وفي مثل فر بأنه من فرر بالفتح أو من فرر بالكسر وفي مثل عض بأنه أضيد بالكسر حبنا لب من الباب الخامس من እንደሚችል አይተናል ብዙ كتاب ላይ من أضد بالفتح لأن رد يعلم من يرد بالضم أن أثله ردد بالفتح لأن المضاعف لا يجوء من باب فعول يفعل بضم العين فيهما إلا نادرا كما مر حبنا لبه وأن فعيل يفعل بالكسر في الأول يضم في الثاني في مثل فضل يفضل شاذ لا اعتماد به شاذ كونه ولا معتمد عليه وفر أيضا أي كرد يعلم من يفر أن أثله فرر بالفتح لأن المضاعف لا يجوء أثلا من فعل يفعل بالكسر فيهما وعض أيضا يعلم من يعض أن أثله أضيد بالكسر عديد ويعضد ويوم يعض الظالم عضوا عليها بالنواجذ عندما يتوقع أمر من يوسده كمضارعين لازم يكون عضوا عليها بالنواجذ هون عضوا يتوسدوا كيعضوا أدندي أمر من يوسده كمضارعين تمرنا هنا قاعدة بالتالي عضوا عليها بالنواجذ لأن المضاعف لا يجوء أثلا من فعل يفعل بالفتح فيما وأن فعول يفعل بالضم في الماضي والفتح في المضارع كت تكاد شاذ لا يعتمد به
انتنا ይሄ متداخل የሚለው አይተናል متداخل ነካደ ولا يدغم حي في بعض اللغات حيንም አይተናል حي انت مضارع አስቸግረናል ለሙዳሪ ተብሎ እዚህኛው ايوه حي አለን አይደል حي مع أنه اجتمع المتماثلان المتحركان فيه وأنه ليس من صور الاستثناء حتى لا يقعدم على الياء في يحيى مضارع لا يهنو طلو ነው ኢድጋምን ጠሉ አኺል ላይ ያለው ላይ ኢድጋም ቢያደርጉ ማዲው ላይ እኮ ሙዳሪዕ ምን ሊያስፈልጋቸው ነው አይደል እንዴ ተወርደል ይልባብ ሙስተቅበል ላይ ደግሞ ኢድጋም ካደረጉ ያው ደም ሆኖ መተሐረኩ አይቀርም አይደል እንዴ ይحيሉን እኮ ነው ይحዩ እና ይቻለም ይያሉ ነው አንዳንዶቹ ደግሞ ሁለቱም ይቻላል የሚሉ አሉ ያኛው ተከትሎ እስከሆነ ድረስ ይሁን حي يحዩ ይሄን ተፈራዛ እዚህ ይለ حي يحዩን ጀዋዝ ያደርጋሉ አይቻልም ያው መተጠሪፋ ደማ ሆነ እንትን ያሲቀላሉ ሊሲቀል ይኮል የሚለው عز الدين الزنجاني أي في مضارئه فإن قياس ما يدغم في الماضي أن يدغم في المضارئين ولو أدغم المضارئ هنا يقع الضم على الياء الضعيف أي هيكونه وهو مرفوض عليه كالكونه هنا يلو ويدغم في بعدها نزول الاجتماع المثلين فإن الميسور لا يسقط بالمعسور هي فقهه قاعدة دوما الميسور لا يسقط بالمعسور الميسور وهو ماضي هنا انقدر وإلى ذلك القياس إنما يكون إذا تحقق وجب الإدغام وفي يحيى لما سبق الإعلال لم يبقى موجب الإدغام فيقال في كلتا اللغتين يحيى بالإدغام يحيى وقيل الأوجه عدم إدغام حي لأن الياء الآخرة فيه غير لازمة لأنها تسقط تارة نحو حايو سبال أصله حايي نبني بتوقف عندنا خشو وتقلب تارة أو حايو سنكو يردون تعلي انتنو ردون ودل خشو ndemنلو وتقلب تارة نحو يحيى أصله يحيى بدون الياء الأخيرة فلما لم تكن لازمة كان وجودها كعدمها فكأنه لم يجتمع مثلان فكيف يلغم إذن نو والضرب الثاني منها أن يكون الحرف الأول من الحرفين مجتمعين في كلمة متماثلين في الذات زين لا غلط قالوا عدل في كلمة بلو في كلمة متماثلين المتماثلين مهم جدا على مين منور اللبت ينيلو ساكنا من بلو تربط له مين كللو والثاني باقين على حركته يجب فيه الإدغام ضرورة اضطرارا ملل أي من جهة الضرورة والاضطرار وإنما قال ضرورة لأن الإدغام في هذا الضرب ضروري عدم الإدغام تلاش انشل أي لا مجال لعدم الإدغام فيه بسبب من الأسباب ولو في كلمتين نحو علم أقول لك هون هي ሁለት ላም አለ የመጀመሪያ ሙሰከን ነው መጅዙም እኮ እንደው ሁለተኛው ላም ሙሐረክ ነው ይሄ ዋጅብ ያሳለፍነው ነው ከሶስት ከከፈልን በኋላ ዋጅብ ጓረግ ነው ይሄን ነው ولم يروح حاتم ولم يروح حاتم እንጂ ቦታ ላይ የመጀመሪያ ሙሰከን የሁለተኛው ሙሐረክ متماثلين ናቸው متقارب እንኳን አይደሉም بخلاف الضرب الأول فإنه قد لا يجب فيه في بعض الصور ما يجبت بل يمتنع لمن إنك الإلحاق والالتباس له عندنا قويلة هو الالتباس ما عندي الحاق دمو ما أنه كردده ويجوز في بعدها بلا وجوب لوقوع في كلمتين نحو ضرب بكر وتزل هم تجلله ضرب بكر يجوز بالهم بهلتم من جلال ما جائز كفونه مستوى الطرفين وللزم الضم الياء في المضارع كما في بعض اللغات أصله مدد بسكون الدال الأولى من مد الثواب عندنا بسكون الدال الأولى من هنا مصدر نحو مدين بسكون الدال الأولى من هنا مصدر إزاي يلين دينه
ماضي ما كهنا مسكن لله محرك نو لا إدغام بين مسكن ومياه نحو مد نمثل بيشكون الدليل لك هنا نحو مد أصله مدد لأنه نزل أصله مدد لهم مد أصله مد منه مد كهنا أصله مدد نعم أصله كن سكون كهنا ساديالو الأول مصدر نو نحو مد بالهم بقول لي مضاف إليه نو أيوه بقول له مضاف إليه نو ولكن مد سيهون بحكاية نو مصدر سيهون بحالة الرحم مننا نبغى مدين أنا بحكاية كهنا تكلي هنا لا حكاية مثلا سيهون نوع ماضي كهنا بحكاية نو حتى جن قلت لي هو اللي نجح حسابه إن شاء الله رتب لي ما كسر ماضي ما درجنا مصدر ما درجنا أحمد دي لفظ شو قسم هنا له ما يدي له فعل قبيه هون لفظ شو تسمه له بالتالي مضاف إليه هو يصير نحو مدين جن يفلقه ولا ما تسمع ما يتيجي وقلت لك لنا فعل به نبت نحو مد مصدر به نبت نحو مدين بكسر الدال الأولى من وإنما قال على وزن فأل بسكن العين لئلا يتوهم أن أصله مدد بحركة الدال الأولى فعله نو بمعنى الزيادة فلا يكون من الضرب الثاني يجري العبرة في الامتياز باللفظ دون الخط وإلا فلا مجال لخلاف من الالتباس والاشتباه في النقش في الأكثر اشتباه في النقش يكون ولذلك لا يبالون بالاشتباه في الخط فيتركون الإعجام كثيرا نقش ما توصل نقش حركة مستمدة نقطة ضرب الثالث ضرب الثالث اللي غمل اللي لنا سبحانك